صراحة احنا شفنا كل كرم الضيافة وحسن استقبال. دلوقتي احنا بنسلم العربيات القديمة اللي هي يعني موديلات قديمة سبعينات، وحنستلم عربيات جديدة. يعني بتوجه بكل الشكر لسيادة الرئيس وتحيا مصر. نشكر الرئيس السيسي على هدية جميلة اللي ادها لأبناء سيناء، بصراحة بعد معاناة كبيرة خالص من العربيات اللي بتعاني في التصليح. كتر خيرك يا رئيس على اللي عملته مع أبناء سيناء، ومتشكرين لحضرتك. فحصت العربية بتاعتي وشكرا لسيادة الرئيس، والإجراءات كانت كلها تمام وكل حاجة الحمد لله ماشية كويس قوي. شكرا مبادرة هدية الرئيس، وشكرا حزب مستقبل الوطن، واحنا الحمد لله كل حاجة تتسهلت معانا. احنا جينا امبارح الاوتيل واستلمنا النهاردة الحمد لله. شكرا يا رئيس. اهل العريش كلها مبسوطة بالمبادرة، ونشكر سيادة الرئيس على المبادرة دي، وماخدين عربيتنا ان شاء الله ومتجهين على العريش. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. العالم بحاله شفنا جناحه كل مصر ازاي معاه. حزب مستقبل الوطن كمان منظم الموضوع بشكل جميل جدا جدا، على ان هو عامل خيمه مكيفه فيها شهر عقاري، فيها وحده مرور، كل حاجه بتخلص، اجراءات سهله جدا للناس. وطبعا انا لما جيت شفت الموضوع وتنظيمه انا حاسس بسعاده، بسبب سعاده الناس اللي جايه تغير عربياتها. العربيات الجديدة دي كلها شغالة بالغاز الطبيعي، وعربيات جديدة مفيش فيها أعطال، موفرة جدا في استهلاك البنزين، وكمان صديقة للبيئة عشان الغاز الطبيعي. الشعب لا اللي بيحنوا عليه، ربنا يخليك لينا وما يحرمناش منك أبدا. حتى الشهر العقاري موجود عندنا هنا، حتى التوكيلات، كل حاجة عندنا موجودة. بنشكر كل الناس. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. بالنيابة عن أهالي شمال سيناء ومدينة العريش بالذات، نشكر السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي على المبادرة الجميلة، وربنا يقويه ويقدره على فعل الخير. بنحب نوضح ان المبادرة كانت مجانية تماما، ما فيش أي حد خد منا أي فلوس، خدوا مننا العربيات القديمة وادونا العربيات الجديدة. نشكر سيادة الرئيس على هذه المبادرة الطيبة الجميلة لأبناء سيناء، بنشكر قائمين على هذا المشروع، إدارة المرور، الشهر العقاري، الامور ميسره. بنشكر كل الشباب اللي واقفين معانا من الصبح يسروا لنا كل امورنا. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. تعيش يا سياده الرئيس، تعيش والله، يلقح طريقك ويفك شر المرض، زي ما انت كده بسطت الناس الغلابه. الله يكرمك يا سياده الرئيس. تعيش تعيش تعيش. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. تعيش يا سياده الرئيس، تعيش والله، يلقح طريقك ويفك شر المرض، زي ما انت كده بسطت الناس الغلابه. الله يكرمك يا سعاده الرئيس. تعيش تعيش تعيش. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. انما وفي ايده هنبني مستقبل وطن.